السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ هانيين بخير، نتمنى طول العمر للوالدين، يعني شي مهم الله يخليها ليه، واللي ميت الله يرحمها، اللي عنده شي وليدات الله يخليهم ويكبرهم ليه في عزو، اللي ما عندوش ربي يجيبهم ليه، واللي مسؤول الله يطلق سراحه في هاد العواشر هادي، في هاد الايام الاخرى المباركة ديال رمضان. اللي في شي حاجة في قلبه زوينة الله يعطيها ليه والله يعطيها لامه محمد. واش نقول لكم، مشينا تباشرنا، مشينا حسنا، وخا يلاه محسن نهار الاثنين، نتوما راه عارفين دابا يوم السبت غدا الحد العيد، ما عندك كي دير تحسن، راه نتوما شايفين. الله الله يكون الوليد حسن وداك الشيء. تهضر مع نجوى ودارهم قالك راه غادي يحسن. كما شفتوا الفيديو اللي فات قضينا ديك الامور والحمد لله. في خبركم واحد الحاجة، نقول لكم انا كنت فرحان شحال من حاجة، والله الا بخير، ماشي فرحان شي حاجة، فرحان كثار من داك الفرح اللي فرح. وبالمناسبة ديال البارح كان عندي نيت عيد الميلاد ديالي، احتفلت به ما والو، من غير ديك 100 فايدة كششو هذيك الثانية اللي غنبغي ناكلها عاد نتفكر ديال عيد الميلاد وانا نحتفل بها. اش غادي نقول لك، 35 عام يهضر على عيد الميلاد، راه ما درنا ما والو، ردينا معنا الجميل فيه، كنا على اساس غنفطروا بهم، غدا الاذان ريقنا وما فطرتش بهم. موراها كليت الاولى الثانية وانا نتفكر راه عندي عيد الميلاد. وعرفتي شنو، خسارة ما جبت داك الشماع، تجمعوا ليا الخدامة كاملين الشاف، وبقاو ديك الساعة حلوة يا فلان تا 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 تا. كان خاصنا البافيه نديروها حتى هي. تنضحك معاك، وانت واش انا باقي قد شي عيد الميلاد انا كنحتفل بيه، انا نحتفل بولدي انا، والله الا بالله. المهم دابا ما نبقاش نقولوا راه 35، دابا راه 35 ونهار، وانايا الا دخلت في العمر ديالي بنهار تبقى نقول داخل في 36، ها يلا دوزت 35. هذه قاعدة توقع للبنات والدراري، ما عرفتش من بلاتش يديروها، شكون عندها 24 مثلا، 24 عام، هي راه عندها 24 عام و11 شهر، تقول لك يلا 24. لا الدراري لا، تدخلها في ديك العام بنهار تتسمي العام زين. خو ابراهيم شكون اللي بحال هكا، شكون تيبغي يبقى يصغر راسو؟ انا دابا 36 عام سميتي ناري 3 و6، واو يا رب العالي، يا رب العالي شوف هي من حالي. دابا راه غادي الصمته وفوق باش نحسن، غتنقلب وكذا وطالع بكري. سبحان الله السيمانة هادي من نهار الاثنين ديال الروبو والله حتى بحال ما ارتاحيت ما والو، ولكن بخير يامات كاملة نبلب على الضد ديال الليل. هادي الحمد لله الامور كاملة ناضيه، الله يخلي لي ويخليكم كاع وليداتكم. وصدقنا اليوم على وديت عاوتاني نبلبل على الضد ديال الحسانه وكذا، وباقي غدا عاوتاني خصك عاوتاني نفيق بكري، غدا مشى نفيق بكري. لا ديال اليوم فين نكون جاي من الخدمة خوش، انا بطل الدار غنجمع حويجاتي وكذا، واصلا نخليهم مجموعين قبيلة، غنجمعهم في داك الصبحية غندير فيف غنعلق الحمام. راه رجوله توحشت الحمام اخوتي ما نكذبش عليك والله. وهذاك ديال العملية اللي عندي فهمتيني، ما عرفتش واش خصني نمشي على الحمام ما نمشيش، وكما القاعدة غامر او غادر. المهم توحشنا الحمام، اللي بغى يوقع يوقع. ولكن انا تندوز في الدار بداك المسخون وكذا وهادي، ولكن نحاول فين نمشي ونمشي ديك السخونيه بزاف، باش ما تعرف شي تادينا ولا شي لعبه. غير كمل العملية الاولى شنو اللي خرج عليا فيها فين درتها، راه ديك مشيت للبحر عمت، موراها مشيت la piscine، وداك l'odeur ديال la piscine ديال كدا، راه نتوما تما الخوت والصافي والله. راه بعض المرات كاين شي واحد تيدمر راسو لراسو، ها باش تفهموا، حيت هذاك ما مشيت للبحر موراها ما مشيت ديال la piscine، راه وقع كانت العملية تكون بخير صادقة. وكنشوفوا حتى دابا الحمد لله شي نضحكوا الابتسامة على الوجه، يا حيت القلب صافي النية صافية، وديما تنبغيو الخير البراني اللي قريب لنا بعيد عنا ما تنعرفوش كاع، وتنتمناو لبعضهم الخير اقسم بالله. كما تيقولك الحمد ربي وشكر، فهمتيني. واخا هذيك كدا هادي الصبيح حكا شفت لكم الصبيح راه غادي، راه عاد ديك النظر ديال الورقة اللي فين كنت شريت هاد اللعيبات بقات دابا دازت عليها 15 يوم، اليوم نقولوا 16. والله ما عرفت بالله شحال غادي نخليها، مابقيتش عاقل. سامع شي 4 السيمانات ولا كدا، ولكن والله ما بقيت عاقل على الخوت بالله. نهز يدي يا خي العربي، هاني يا خوادري، سمعتي خوتي بخير وياه. شارجي وعطيها تيري. انا خوتي واحد العشية مسكين تنضرب معاه، انا جيت mini parc. هاي السميطه قاطعين ال chantier وصافي. شوف عرفتي شنو دابا، حنا غادي نجي الطوبيس الخوت وبروجي الاخوان. دابا واش ال chantier واش الطريق، هاي واش الطريق. الله الا بالله الطريق الشيء مع ديك علامة ديال القيم. ودير اخويا، دير اخويا شي j'aime، الله يخلي لك المهمة ديالك، شي commentaire زوين حنين بحالك. كنتي انت راه تما، عاونوا خوكم، راه خوكم هاد درويش. تسنى دابا في الطوبيس، هاتشي بلان الصمطه يا ولدي. هاني نركبوا ان شاء الله، نركبوا نوصلوا الا كتبنا ربي نوصلوا غنوصلوا. كونوا هاني مطمئنين. تحية كاع الناس اللي تيبغيونا، تيبغيو الخير، وماشي تيبغيو لنا الخير حنا، تيبغيو كاع الأمة محمد الخير. وربي شوف اختي ولا خويا، داكشي اللي تبغي لعباد الله راه غادي يجيك، كون متأكد. ابغي لعباد الله شي حاجة زايدة، وبغيني الخير بزاف باش ربي غيصيفط لك الخير doublé. خلينا عرفتي شنو سيدي ربي راه ما تيعرف لا طاك لا التلابه. زايدين على الاتصالات ولا انوي، هي نوي الخير يصيفط لك ربي ب double triple على حساب قلبك. الله الا بالله تشكركم بزاف اخوتي على اي commentaire زوين، على داك ال partage. شي اخويا ولا اختي ولا خالتي ولا عمتي ولا عمي ولا خالي ولا جدي ولا جده، اقسم بالله شي ديك الدعاوي ديالك واخا ما تقولهمش ليا في commentaire، شي في نفسك والله الا مصيفطهم ليا سيدي ربي، اقسم بالله. هذيك الدعوات في النفس تيوليو اجر عندي، تيوصلوا لعندي والله الا تيوصلوا. ها الطوبيس جا، شوف هادشي شنو الخوت، وقع واحد الديكور مقاود دابا في الطوبيس، دايرة سرقه، دايرة حلان الجيوب. ها قال له عمو عندي في القناة شاد وجهي دابا، هاد مشكل الراجل الله يلا بالله. انا اللحوم عندي في القناة. ما كنت غادي يهبط اليوم كاع التقدم. اشو المكتب ولكن هبط. انا اللي عليا فيك سيدي كذا، شنو قلت لك؟ تيقلب راسك حيت فهمتيني دار الدكا. انا ما سمعتكش يا صاحبي، بانت ديك الطريقة ديال ال braquage ماشي عادية. انا سمعتك ديك الساعة غنشدو، ما غاتشدك les braquages، les braquages راه ما دارك والو، غيكون الثاني هو اللي غنشد braquage انا اللي صافي يدي غنشد. هذا قادر الحجرة صاحبي صافي. هاني هاني راك صايم دابا، اللي عطا الله عطاه، احو بردت. وامشي على مرة أخرى. بالليل الله يهديك. وهذه على مرة اخرى. خلف الله. ليش انا عارف هي الشمس هذه ما خايبة لعبه. ماشي كاع ما يصرفها. ماشي يقول لك عطي شي السكات يا عمي، ما تكذبش، داخل عليك بالله. الفترة خرجتيها، الفترة خرجتيها. ها ويل. شي واحد يقول عليك يقول لك عطيني. بحال شي دري صغير كسيتي. ما عمر اخي ما خليش شي واحد. اليوم ما وقف عليك حتى واحد، ما قال حتى شي واحد. انت ما درتي اليوم حتى حاجة، ما درتيها والو. صليتي الفجر، صليتي الظهر، داخلنا عليك بالله. الله يهديك قطع. انا ما تنصلي ما والو، ما نكذبش عليك. انت يا اخو خاوي ودي الله يا السروال. السروال باب. عندك الشر. دير سروال في سروال العمي. مشات البارح. تمشي. جاب والله ما ينوضوا. قالوا عمرو ما وقعت لي. ما ديك كاربيس راجل زادوا صدموا وخلاوها. حياتي باش ما شبه. تقول باه. ديما حاضر راسي ومتقولبت. طريتنا طريت. ولكن زاحمونا على الشفاره راه داروا بيا. لا دابا ديك الصفاره ما تيكونش بوحدو. واحد عمي. ثلاثة ولا اربعة كانوا هنا. لا هو ثلاثة ولا شوف. وشوف واحد ثلاثة ولا اربعة، ما تقولش لي انايا راه كون كان عندنا جوج ازراب عليهم جماعة. كلهم مزاحميني مزيان. لا ديك الشيء براكه ورو راه الشيء اللي بغيت نقول لك. قلت لك شحال يدي وداري. اسمع اسمع، شوف قال لك العمي، اسمع وكيفاش الخوادري باقي الرابع تما ولا الثالث؟ باقي الثالث ليه؟ طلعوا معايا كانوا حاضريني. كانوا حاضرين. وانت خايش. ما داو الكارو خلاو. راه بنادم صايم، راه صايمين نعم، راه صايمين. زيد يدير بالكارو دابا. الكارو بعدا. سيدي والله العظيم خليو لك الفلوس تعاود تاخذ الكارو، ايوا خليك ترون. الله زوين. شوف تما خلاو الكارو. روح حمراء اليوم. زوين. مع الاذان مع ديك التكييف ديك الكارو. تقادني. انت عاوتاني فات عندهم. انت ماشي تقادني. دابا يحصل شوف. ها راه. راه ما عندنا والله ما تيدو. عرفتهم مزيان. دابا دريتيهم. دريتو. تمشي بالطريقة التمرين تجيبي بزاف ها. ساكن كوبي. ولكن راه غيخرج رمضان، اسمع. طبينا. غيخرج رمضان، غيغبروا شوية حيت الايام ديالو. تيشيلو في هاد العيد. السيمانة الاخرى ولا 3 ايام الاخرى كلشي تيقول عنده الفلوس، كلشي طالع يكسي ولادو، كلشي خلص. هذا اللي تيدير بها بوحدها. تكلم تكلم، سير عدو سير. انا ما بغيت نبقى انا طالع هابط ما نمشيش. طالع، راه باقي واحد مريض. هذا تاخذ عند المرا ديال الطوبيس، سير عندهم الشركة وضيع يومين ولا نهار د الوقت ولا غادي تصرف.